علاش عملت لكم تحبوا تركبوها لي ومشاكلكم والله لا متاعي. نحب نعيش tranquille علاه تشقيو فيا، نحب نعمل bon كيف شهل البلاد هذيا، ونحب نسألهم عاونوني وفهموني، جيت في عجتهم غرفوني كلاوني. العبد ولا نظيف وما نحبش نتحندر، منعت منهم بالسيف ويعيطوا لي عنتر. العينين تحلوا والسراق تجربع، الباهين تذلوا والبيبان تربع، القطعية تخروا ويستناو في الضربة. سألت شنيا الحلو لهذا يقول لي الهربة. هربة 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 هربة. سألت شنيا الحلو لهذا يقول لي الهربة. هربة هربة هربة. سألت شنيا الحلو لهذا يقول لي الهربة. كتا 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 كتا. شبيك تبكي؟ انت زادة تبكي؟ ضيعت ورقة بلانات، شبيك يا ولدي؟ شديته عبد الرزاق الشابي، مركز كامل يغرد على راسي، اش فما؟ شنو الفوق؟ اش فما الفوق؟ غرد على راسي، عصرت كبسام زايد بصل، اش فما مالا؟ اش فما الفوق؟ هموم الجامدة. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor and around. Who will dance on the floor. معلم يجي سايبك البلار ويجي يجي جيتني في ساعة سعيدة. هذا مليون باش تفرح الصغار. مليون أنا فترة برا جوك بس. Stop. ايش تم الكرابة دي كلها؟ ما فماش essence، سكيت، ما فماش essence، ما عنديش essence. سكيت سكيت سكيت، شنو هي الفوضى هذه؟ خويا من فضلك نحب على plein essence. يا جماعة يا جماعة، السيد هذا يحب على plein essence. لا قلت رش في essence، لا قلت كاس essence، plein جملة واحدة، l'essence مقطوع. ما فماش essence. أنا طحنا panne sèche خويا، استغفر الله يا ربي. كله ما كان ناسي، عرفت؟ ملي قال لي جوك فسفس، هاني فسفس على قاعد. ويني العباد يا أخي؟ الكراهب وين؟ السلام. وعليكم السلام. خويا برسم ميمتك تشيعني؟ ماكش في ثنيتي. باه تخرج منه تبيعه 10 ملايين. عليه ما ياكل باك. هذا كي يبدا يمشي البهايم الكل تتبعه. خويا عندك الحق، حتى هو عصر البهايم. شنو؟ شيء ان شاء الله مبروك عليك. Espèce. ايه ملا بلاد، من 2019 الواحد يلقى روحه في الجاهلية. Salut البنات، بربي اقرب كيوسك نتاع قرط وين البنات؟ البنات سي عبد الحميد الشريف مولا معمل الكراب. اي نعم. وانت ساعة رسبتي groupe باندا؟ اي نعم، تقابلنا في ساعة سعيدة يا سيدي. إيه؟ تتذكر آخر مرة وين تقابلنا؟ اي قل لي. ال congrès نتاع رجال الأعمال. ايه محليها كلامي. شو سيدي؟ عندي ليك صفقة العمر. اش قولك لو كان نستثمروا في البهايم؟ C'est une très bonne idée. تو نكلمك، التليفون بيناتنا. OK. بربي à propos بهيمي نحطوا لهنا ما يشنقلوش؟ فك عليك، ريتهم ماشيين جايين. باهي بلا، on se voit، التليفون بيناتنا. OK. الى اللقاء. Oui، هلا بيك. صحيح قص ال grève تاع l'essence؟ هاي الحمد لله، يعيشك. OK. من البلاد برجولية. في لحظة الشعب كامل يهزوه للجاهلية. في لحظة يرجعوه ل 2019. أما أنت مش تستحفظ بيك، ما تدريش عليها البلاد، ممكن يعاود يرجعونا للجاهلية. هاي خلينا نمشي نبدل أنا. امشي. تحياتي سيد عقيل. شريك سجلاني راني ما نحملش فيك. الوالدة لاباس، ما عندك علاش تحلفني، هذيك بمثابة أمك، كانت تصير لها حاجة ما نسامحش روحي. أنا على خاطرها نجم ننكس حتى العلم. إن شاء الله في راسك لاباس الحمد لله. المركز باش يردوا lavage. ليه باش ندرشي المدام مش الساعة كان جدتك هذه تبكي فيك؟ شكونك انت باش توصل تبكي الشيء؟ أهلين فيك أستاذ، كيفك؟ شنو؟ مين فيك معناها؟ مين فيك؟ أنت عثمان؟ أنا عثمان كرشة زي ما بدك يعني. شكون؟ كيف يا ديك أخت. لا محل هي ما تجيش أخت. ولا عندك حق، تجيش تجي أم حنون. مذيعة من لبنان باش تصور معاك روبورتاج كيفاش تخدم كمفتش تونسي. اي نعم، وانا زكيتك انت شخصيا. الله يزكيك كما زكيتني. قداش بتاخذ معاي من النهار؟ نهير كاكا. علاه نهير؟ خليها جميعة جميعتين، عويم عويمين، علاش ميزان يعني 3 4 سنين تو تعديهم معايا وكا. وين باش نصوروا الروبورتاج؟ هون بالمخفر. ما سامحني ما فهمتكش. المخفر باللبناني هو المركز بالتونسي. Oui عبد الله نتاع البلايكه، اجي عاش ودي بدل لك ال plaque نتاع المركز، حطها لي plaque مخفر. رح اقضي معك اليوم كله هون بالمخفر. برسمك عاودي. رح اقضي معك اليوم كله هون بالمخفر. وعلاش ما نأذيهوش اليوم كله في الحمامات؟ عندي مخفر على البحر، ماك تعرفوا سجلينك المرة خليتك المفتاح بالمنقالة. تيزي مركاكة، تيزي بالبلاد وقته توا، الله لا يفضح. لا أنا بدي أشوفك كيف بتكمش المجرمين. كيف شنو؟ يا ودي تكمشهم، تحطهم كل في كمش المجرمين. حكمش لك المجرمين، النطارين، حكمش لك الجيلاني بيدو. أنا جيلاني. لا نحكي على الجيلاني خويا. خوك اسمه مختار. من محبتي ليك أنا نتربش بيه الجيلاني. اسمعني، أنا واحد يقول لك صباح الخير نحطه في قلبي. ما يكفيش. يوم واحد ما بيكفي؟ ما بيكفي، لازمك شهر على الأقل. نروح بك للدار، نوريك البوليس كيفاش يرقد في الليل، البوليس كيفاش يقوم الصباح، كيفاش يفطر فطور الصباح، البوليس معناتها برشا. برشا خدمة، برشا هكا. سيد العقيد ما فهمت علي. ها؟ سيد العقيد بشو سرحان حضرتك؟ مادموزيل العقيد راهو طاح له réseau. اي تجي معايا نوريك البوليس التونسي كيفاش يكمش على الاشرار. اوكي عاد في عيد زواجنا جبتك لله وفي تاكسي باش ما تقوليش راجلي حارم. تو بالله قولي مازالوا فما رجال يعملوا مع نساهم هكا؟ يعيشك ربي يخليك، لا ما عادش رجال تعمل مع نساها هكا، ربي يفضلك ليا. يا بنتي مازال عندي ليك هكا مفاجآت. هي غمضي عينيك، غمضي. حلي. يا ونمرة 2 حطينا عندي cadeau ليك. ما نغمض عينيا؟ الحل. لا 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 الحل. لا الحل. اي هذايا تفرهد ضبابتك وهذايا شب لساقيك، معناتها مش لازم ندخلوا في تفاصيل. ايه اسمعي، مازالت المفاجآت، مازالت. غمضي عينيك، غمضي غمضي عاد. حلي حلي. يا زيز خذي نقشي معايا. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. حبي طلع انا شكون؟ احمد مديسان. ليه؟ اشرف صالون. اشرف صالون واحد غير ده. لا ياسين مايسترو. ليه انا حب كمان. ما قل لي من الاول ياسين بليونير. شكون؟ عنتورتي. عنتورتي. لحظة لحظة لحظة، شكون هذوما اللي سميتهم لي؟ خواتي. طيحت لي قلبي، تفجعت. شنو قصدت chéri تشك فيا؟ ما عادش نحكي معاك. jamais de la vie نشك فيك، انا ما شكيتش فيك وقت اللي شديتك مع واحد في كرهبة، باش نشك فيك توا؟ رضيني. سامحني. عنتورتي. اليوم le 16 مارس، ما يذكرك بشيء نهار هذا؟ كيفاش روحي ننسى le 16 مارس؟ 16 مارس نهار عظيم امان، عمري ما ننساه، اليوم الوطني للباس التقليدي. ما عادش تحكي معايا. نفدلك عليك يا بنتي، يجي كيفاش ننسى 16 مارس اول نهار تقابلنا، احنا تويكا عندنا عام اللي تعرفنا على بعضنا، تذكر؟ وقتها قاعدة انا في bronzage في تايتي، سمعت واحد يحكي بالتونسي، قلت tiens y a un Tunisien، فرحت على الاخر. ال Tunisien هذاك انا، وبدات قصة حبنا، عديناها من بلاد لبلاد كل جمعة. Tiens ال cadeau نتاعك وصل. حتى انت ال cadeau بتاعك وصل. انا الاولاني نوريك ال cadeau. انا قبل. لا انا قبل. انت غششتني اليوم donc انا قبل. باهي مالا انا قبل. هاي OK. ما تقوليش هذا ال cadeau نتاعك. Bien sûr هذه، وانت ما تقوليش هذه. Bien sûr هذه. D'ailleurs هذاك علاش قلت لك البس ال veste نتاعك ال rouge assorti. محليك محليك محليك. اغزر l'assorti. استنى استنى. آيا شو مش هذاك هو. بعد ساعة باش نمشيو نفطروا في باريس سوشي. هيا نتقابلوا في المطار. هاي شكون يسبق؟ أهلين وسهلين فيكم. اليوم رح نبلش تصوير من تونس الخضراء ونشوف مع الشرطي عثمان بوقبي كيف بيقبض على المجرمين. أهلا وسهلا، أنا عثمان بوقبة. مرحبا بلبنان، مرحبا بفيروز، أهلا بشارع الحمراء. جورج وسوف، ابو وليد، بنات الجبل. اهلا وسهلا باي شخص يلبس ميمي. ما نحبش نحكي على روحي برشا، ما نحبش نشكر روحي برشا. انا 20 سنة في ميدان الامن، شديت مجرمه، شديت سراق، شديت بينالتي في الحومه. انت رح نعدي معك اليوم ونشوفك كيف بتكمش الاشرار. انا على خاطرك نشد الاشرار، نشد البغض، نشد دمعتي باش ما تهبطش، نشد روحي ونبدا نضرب روحي بالكف علاش ما عرفتكش من قبل. وتوا انا باش نشد المجرمين. كيما كل يوم نحلوا ال dossier نشوفوا اش عندنا. ايوه هذه عصابة نتاع مخدرات مخطره برشا. اليوم راهو تنجم ترسي كرتوش وجري وانت هاك لابسه talon. اما نحبك ديما ورا ظهري، انا يلزمني نحميك. ايا برا بركة نخرج نشدوهم متلبسين. شكونكم انتم؟ انا رئيس العصابة نتاع المخدرات. وانا اللي كنت باش نشري من عنده. سمعت اللي انت جات القضية نتاعي، جيت وسلمت روحي من الخوف. هاي السلعة. هاي الفلوس. واحنا معترفين بكل التهم. ناصر اجهز من الجيون. واو هيدي مرزة ما بتصير لا بأمريكا ولا بأوروبا. اتكمل ولدي. بدون فخر تونس بلد المعجزات، نحن نعمل في صمت. تو عندنا قضية أخرى، عندنا شوية شباب مش برشا راهم ما يمنوش بمعجزات البلاد هذه، يحبوا يحرقوا لبرا الطليان. احنا لازمنا نشدوهم قبل ما يشدوا البحر. يا سي عثمان، يا سي عثمان، اسم شمامة قدام المركز. اش فما زاده؟ لازمك تجي تشوف وحدك. اش باش نعملوا؟ نداء الواجب. هيا نخرجوا. انا الحراق سمعت بيك انت شديت القضية في بلاصة نعديهم لإيطاليا عديتهم المركز. يعطيك الصح، خاطر الجيون نتاع عثمان اضمن من الطليان. مع سي عثمان حسوا بالامان، مع سي عثمان حسوا بالامان، مع سي عثمان حسوا بالامان. هاي الناس كل جيون. انت عندك كل شيء، عندك نظافة الايد، عندك سرعة البديهة. انا عندي دار فارغة غير انت خايفة. شو؟ ولا شيء ولا شيء، هاي عندي شوية قضايا نكملوهم. الحمد لله الحمد لله اللي ودنا في توري ولا بوليس. الحمد لله يا ربي اللي عشت النهار، والله الحمد لله الحمد لله. اهلا اهلا. حبس الضرب حبس. شنو فاش تعملوا؟ حفلة وليدي، فرحانين بيك اللي انت وليت في الحاكم. حفلة؟ عندك رخصه باش تعمل حفلة؟ رخصه؟ ولدي يخدم في الحاكم وانا نعمل رخصه؟ بالنسبة لي انا القانون فوق الجميع، وفي بالك اللي هذه قضية اثاره الفوضى والضجيج واقلاق راحة المتساكنين. برات على الباك يا وليدي، راني بوك. بابا ما تخافش بابا، تو نعمل لك محامي وكل جمعه نجيب لك قفة. قفة؟ برا اطلع الباكه، اطلع الباكه. باهي باهي. توا هكا تحبس بوك قدام الناس الكل يا جماعة الزهرة الفرطاسه فيا. مش عاجبك انت يومي زاد؟ تحبي نوقفك معاه؟ لا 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 عجبني، كان تحب نشد عليه نشد عليه. استني الساعة، اخي مازلتي تسرقي في الزيتون من الدار اللي ورانا؟ ليه نسرق في الزيتون؟ اي نعم، ريتك بعيني تسرقي في الزيتون. برا اطلعي الباكه. هكا ظهر لك امي. مانيش مصدق، امي الحنون باش تولي رد سجون. امي سيسي روحك برا، يطلعي واحدة واحدة الباقي. سيسي روحك، شكون باش يطيب لي المرمز اللي نحبه؟ شكون باش يطيب لي الجربان؟ يا خالي وقفت عيله كاملة، شكون قعد لي انا؟ شكون قعد لك؟ transparent قدامك، في بالي بيك حتى انت زاد تسرقي في شامبوان من الاوتيل اللي تخدمي فيه. عمري ما سرقت. نقسم الكذب نتاعك. اليوم بركة غسلت شعري بدبوزه شامبوان مكتوب عليها نزل بليمه، برا اطلعي الباقي. اختي باش تدخلي الحبس حتى برا اطلعي الباقه، برا اطلعي برا. تتفرجوا معناتها مش عاجبكم، هاي تعرفش كيفاه؟ اطلع الكل الباقه، تحبوا تعملوا ثورة في البلاد وتشحوا من غير رخصه وملمومين. اطلع الباقه، حضر رقم الموتور انت بوغادي. اطلع الباقه، اطلع. سايب البسباس، سايب البسباس، سايب. اطلع حاج، اطلع الباقه، اطلع. خافوا مني. هربا هربا.